أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 2 مرکبات سبق نمبر 11 سین لام شین لام صاد ضاد طاء ظاء صاد باء طاء باء ضاد ألف ضاء ألف عين غين همزة عين زاء غين راء صاد عين ضاد غين باء عين دال تاء غين ذال همزة ألف همزة واو همزة ياء فاء قاف واو قاف واو فاء واو فاء قاف لام قاف لام يا فاء ميم ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم تا